السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنديروا واحد لا فيديو. بغيت كونستاتي بلي راني رجعت من البدايه. علاش؟ لاني شفت بزاف ديال لي زيتيديون اللي تيطلبوا الفاكتوراسيون. كاين اللي مازال عنده مشكل كيفاش يدير اون فاكتور. اليوم وانا كنشوف في لاباج فيسبوك لقيت شي وحدين طالبين حاطين لي فاكتور ما عارفين كيفاش يحسبوهم. دونك هنا شفت بان واحد لقيت 5 دقائق حتى ل 10 دقائق ماشي مشكل نديرو اونصومبل هاد لا فاكتور. غنمشي نخدمها معكم خطوه بخطوه. دونك هادي سي بور لي الله اول مره كيشوف لي فاكتور. دونك تري بيان نبداو بان اكزرسيس. دونك في هاد ليكزرسيس كما كنقول دائما هاد لانتروداكسيون هادي اللي تري امبورطونط في لا كونطابيليتي ان جينيرال. علاش؟ لان هي اللي كتبين ليا لاكتيفيتي دو لونتربريز. دونك l'entreprise Galerie de Luxe est spécialisée en la production et la commercialisation de meubles. Donc cette l'entreprise شنو هي l'activité ديالها؟ هي كتصنع وكتبيع الموبل، هو الأثاث. Pour le mois de janvier 2019, elle met à votre disposition les factures du mois et vos demandes de اولا غنديروا لي فاكتور، دوزيامون نديروا لي زيكريتور كونطابل. دونك الا لاحظتوا معايا كيسكو جي في، انا خليت لي فاكتور ها هما ودرت بحال لي فاكتور اللي يدير واحد ليتيديون في الفيسبوك ديال اليوم في الصباح هذا دارها. دونك كاين لي فاكتور ساهلين دونك راني غنديروهم، وكاين الفاكتور اللي كيكون عاطيك مثلا ما عطاكش مونطون بروت، عطاك الغومي، ما عطاكش الغوميس، عطاك نيت كوميرسيال. تري بيان. هنا غنخدموا اونصومبل. دونك عندي المونطون الا كانت عندي هنا الغوميز هي 5%، صافي دير المونطون بروت شحال في المية؟ هو 100%. صافي دير النت كوميرسيال شحال غيكون؟ هي شوفوا معايا 100% موان 5% شحال بقات؟ غتبقى 95%. دونك اش كندير معادله. في هذه المعادله اش كنقول؟ المعادله اش كندير؟ كنقول باللي نوريكم هنايا في هذه المعادله اش كندير مثلا كنقول 100% عطاتني شحال؟ عطاتني 100% عطاتني اكس هو اللي كنقلب عليه انا. 95% هي اللي عاطيني هما 95%. شحال عطاتني؟ 95% عطاتني الا بقيت هنا النت كوميرسيال هو 24700. دونك اش كندير لا ريغل دو 3. لا ريغل دو 3 اش كتقول؟ اكس ايغال كوا؟ اكس ايغال 24700 24700 مضروبه في 100 ديفيزي بار 95. هنا غنلقى اكس تساوي هي 26000. دونك اش غندير؟ غنمشي ناخذ هاد 26000 وغنحطها في بلاصتها كوبيي. دونك غنرجع للدوكيمون ديالي اللي كنت كنخدم معكم فيه. دونك شحال لقينا اكس؟ لقيناها هي 26000. من بعد كنشد 26000 كنضربها في 5%. هذه صافي. دابا ملي لقيت هذه كندير فوا 5%. شحال غتعطيني؟ هي 1300. دونك مابقاش عندي مشكل. كنضربها في 20%. الكالكولاتريس عطيتكم 4940. اش كيساوي النيت ابي؟ النيت ابي هو النيت كوميرسيال بلس تي في، هو النت تي داخله فيه تي في، غيعطيني 29640. دونك اشنو درت انايا؟ في الاول انا كنت بديت نديرها، ولكن من بعد غنبقاو نخدموا اونصامبل. دونك هنايا اش غندير؟ كل فاكتور خدمتها غنخدمها معكم هنا في الجورنال عندي. علاش قلت لكم هاد الانتروداكسيون مهمه؟ هاد الانتروداكسيون مهمه علاش؟ لان كتعطيني اشنو شرينا. هنا لونتربريز كدير لا برودكسيون. دونك ملي كتشري شرات من عند مونبوا. دونك مونبوا سي ان فورنيسور دو كوا؟ دو ماتيير بروميير. دونك ملي غتجي دير هنا اش غدير؟ اشا دو ماتيير بروميير لو كونت 61-21 مع اشا كلاس 6. دائما كتكون عندي ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. عقلوا كلاس 6 لي اشا كيكون عندي تي في، ماشي غير لي اشا، لي شارج اون جينيرال تي في اللي كتكون معاهم سي ايتا تي في récupérable sur charge 34-55-2. هنا لو مود دو ريغلومون حتى هو راه مهم. علاش؟ لان شنو قالوا لي في لو مود دو ريغلومون؟ في المود دو ريغلومون قالوا لي باللي الريغلومون اون اسبيس. دونك لو كونت اللي غنستعمل هنا سي لو كونت كيس. هاد لو كونت كيس سمحوا لي هنا وقع واحد المشكل. دونك سي 51-61. هاد لو كونت كيس علاش درت كونت كاس؟ لان عطاولي لو ريغلومون راه كومون الي اون اسبيس.
دابا نمشي نحط لي مونطون. في القاعده اش كتقول ان ملي كيكون عندي مونطون بروت بوحدو ما عنديش ريدكسيون كوميرسيال كنحط المونطون بروت. دابا عندي ريدكسيون كوميرسيال اللي هي شنو هي؟ عندي اون غوميز. دونك شنو المونطون اللي غنحط النت كوميرسيال. دونك كنجي هنا كندير 24700. تي في بيان سور حنا ديجا حاسبينها شحال هي. ها هي تي في سي 4940. لو مود دو ريغلومون اللي هو لاكيس شحال غنحط في لاكيس سي لاكيس هي 4940. هنا سمحوا لي راه كاين واحد الديكالاج. علاش؟ لانني درت واحد هذا نحيد واحد ليسباس. تري بيان دابا هو تحل المشكل. غير هاد ليسباس علاش درتو باش هاد لي دات ما يطرحوش ليا مشكل. دونك هنا صافي مزيان. دونك عندي هادي من دات سي لو 1er جانفي. في لو 1er جانفي عندي هادو هما لي زيكريتور كونطابل. تري بيان. دابا غندوز لا دات الثانيه. لا دات الثانيه هي فوقاش عندي سي لو لا دات اللي عندي هي اللي كاينه في لا فاكتور. دونك نحيدوها كاع نتوما راكم غادي تتبعوا معايا. دونك كنمشي هنا لا فاكتور ديما هذا كيتسمى لو ليبالي هو فاكتور دوا نيميرو 26. هي هذه. دابا ساليت من هاد لا فاكتور غنجي لهاد لا فاكتور. دقيقه هنا باش عرفت اشا حيت انا قلت لكم راه كنخدم مع واحد اللي ما عمره ما دار لا فاكتوراسيون. هنا علاش درت اشا ما درت فونت؟ هنا لا فاكتور كتبين لي دائما هنايا السميه اللي كتكون هنايا هي السميه ديال الفورنيسور. والسميه اللي كتكون هذا سي ليكسبيديتور. دائما في الكومونيكاسيون ولا في لي ليتر كوميرسيال هنا تتكون السميه ديال ليكسبيديتور اللي صيفط. دونك شكون اللي كيصيفط؟ سي لو فورنيسور. هنا اللي وصلاتو شكون هو اللي وصلاتو عندنا هنايا؟ سي لو كليون. دونك هنا قال رودلوكس كليون على بها دارت اشا. وقلنا علاش درنا اشا بماتيير بروميير؟ لانها هي كتشري. هي ماشي كتشري وتعاود تبيع، هي كتشري وكتصنع. دونك ملي كتشري لي ماتيير بروميير. ندوزو لا فاكتور الثانيه. بالنسبه لا فاكتور الثانيه شنو عندي؟ في لا فاكتور الثانيه عندي لا دات هي لو سي لو 4 جانفي. دونك في لو 4 جانفي شنو وقع؟ لونتربريز هنا elle est en position de qui في لو 4 راهي فورنيسور. دونك هنايا هي اللي بعثات لا فاكتور. دونك هي الفورنيسور. دونك اوتوماتيكمون غتكون عندها فونت. دونك نبدا هنايا نشوف شنو الكونت. دائما كنبدا بالديبي بالريغلومون. الريغلومون اكريدي ملي كتكون عندي فونت الريغلومون اكريدي. دونك غندير لو كونت كليون. دونك لو كونت سي 3421. من بعد شنو عندي لي سكونت. سمحوا لي نديرو بعدا هنايا سميتو اون كومبليت لا فاكتور. دونك عندي الاسكونت 1%. طريقه سهله نوريها لكم. عندي هنا ملي كيكون عندي 1% كنحيد غير جوج اصفار. دونك عندي 17500. اش غنحيد غير 2 زيرو غتولي عندي هي 175. النت فينانسي بالنسبه للنت فينانسي سي 17325. الا ضربتها في 20% اش غتعطيني؟ سي 3465. النت ا بايي تي تي سي بيان سور سي 20790. دونك ندوزو دابا لهذا لا فاكتور. ريغلومون قلنا اكريدي عندي فونت. دونك سي لو كونت كليون. من بعد ديما ملي كتكون عندي لي سكونت سي اون ريدكسيون. بما ان سي اون ريدكسيون اش خص يكون؟ بما انني عندي لا ريدكسيون في لي ريدكسيون تيكونوا الريدكسيون كوميرسيال في الفاكتور دوا قلنا ما كيبانوش. اللي كتبان هي الريدكسيون فينونسيير. عندي هنا شكون؟ عندي لي سكونت. دونك اش غندير؟ عند لو فورنيسور تيكون معاه هنايا في الديبي كيتسمى اسكونت. هنا واش اكوردي ولا اوبتوني على حسب انا فورنيسور. دونك لي سكونت ماشي انا اللي عطاوه ليا، انا اللي عطيته. دونك سي ان اسكونت اكوردي. هنا غندير في الكريدي غندير فونت دو برودوي فيني. معاها اش غندير؟ ايطا. شنو اللي كيكون مع الفونت؟ كيكون معاها
étant TVA كي دايره TVA facturé. دونك كنمشي ندير لي نيميرو دو كونت. عندي هنا 63 86. عاود هنايا نحيد هذيك القضيه ديال هنا كدير لي الديكالاج. تري بيان، هما دابا مابقاش عندي مشكل. تري بيان. دونك vente de produits finis هي 71 21. étant TVA facturé c'est 44,55. ومن بعد عندي هنا فاكتور دوا نيميرو 16. دابا غنجيو نحطو. قلنا كليون بشحال كتحط؟ كليون دائما بشحال كتحط؟ كتحط بالنيتا بي. يعني المود دو ريغلمون دائما تيكون بالنيتا بي تي تي سي. بالنيتا بي تي تي سي دون سو كا شنو غادي ندير؟ سبريمي هادي. دونك عندي كليون سي فينو لو مونطون ديالها هي 20790. 20790. هنا راه واخا غنسطلو شويه، ولكن انا بغيت ندير معكم هذا الشيء باش تجيكم سهله. دونك لي سكونت شحال؟ 175. دابا غنجي هنا توجور هنايا لي فونت. بما ان ما عنديش شي ريدكسيون كوميرسيال غناخذ بالمونطون بروت سي 17500. TVA bien sûr راهي محسوبه سي 3465. 3465. Donc j'ai terminé avec la facture. D'abord la troisième facture. Pardonnez-moi. La troisième facture. Non, je m'excuse de décharger le téléphone. Donc la troisième facture. Troisième facture اللي عندي هي هذه. هنا نشوفوا قال غير لك شكون هي. هنا هي لي طون بوزيسيون دو فورنيسور لا ميم شوز. عندنا عاوتاني اسكونت. غير هنا شنو زيد؟ عندي زيد لو ترونسبور. سمحوا لي هنا شنو غادي ندير؟ غندير واحد لا كوبي كولي هنا وعاد نشوف شنو تبدل. داكوغ غير باش ما نبقاوش، لان فهمتوها، غير باش ما نبقاوش نعاودوا لي زيكريتور. دونك كليون نشوف لو مود دو ريغلمون توجور راه اكريدي. دونك ما عنديش مشكل بما ان عندي هذاك لا ميم شوز. دونك عاوتاني سي 34 21. اسكونت اكوردي 63 86. vente de produits finis 71 21 et 44 55. دونك هنا غادي ناخذ هاد لي مونطون. لا سمحوا لي توجور هنايا. دونك عندي غناخذ هنايا الفونت بشحال غتسخط بيان سور. ما عنديش شي ريدكسيون كوميرسيال. شنو قلت؟ غتسخط ب 25000. داكوغ. TVA نسمحوا لي مشات لي سميتها، لان ملي ديشارجي البيسي انا غنكمل معكم. دونك خصني ندير بعدا لا فاكتور. دونك عندي هنا انا حسباهم ديجا. عندي لي سكون سي 250. net financier c'est 24750. زيد ان TVA شحال عندي؟ 20% تعطيني 4950. 4950. ترونسبور بيان سور هو عندنا هو 400. 14400 هي 56. نيتا بي اش كيساوي النيتا بي هنا؟ هنا النيتا بي كيساوي هو لو نت فينانسيي اخر نت بلس TVA بلس بور بلس TVA سور بور يعطيني هو 30156. اجو دابا نديرو لا فاكتور هي هادي. انا علاش درت لو كوبي كولي؟ غير باش ما نبقاش نكتب شي حوايج. دونك عندي الريغلومون حتى هو دون 20 جور. دونك ريغلومون اكريدي. دونك كليون غندير دائما بالنيتا بي. النيتا بي هنا عندي كليون شحال عندي في النيتا بي؟ هي عندي 30156. باردون 156 ماشي 65. 156. لي سكونت اكوردي شحال عندي؟ عندي 250. ها هو 250. من بعد عندي الفونت راني درتها. عندي التي فاكتوري. التي فاكتوري ديال من؟ ديال الفونت هي 4950. دابا شنو بقى لي؟ الكونت ديال الترونسبور. الكونت ديال الترونسبور غندير ترونسبور
ترونسبور. هنا عندي الحق ندير 61 42 اولا ندير ترونسبور سور. هنا بما انني كنت فورنيسور ندير ترونسبور سور فونت، دونك انا نخليها ترونسبور. شحال لو كونت هو 61 42. ومن بعد غندير 34 55 جوج اللي هي غنشرح لكم علاش. سي ايتا TVA récupérable sur charge. État TVA récupérable sur charge. هنا ترونسبور شحال غنحطو ب 400. بالتيفيا ريكوبيرابل غنحطها بشحال ب 56 اللي هي التيفيا على لو ترونسبور. السؤال علاش درت جوج ديال التيفيا هنايا؟ درت الاولى فاكتوري، دونك هاد الجوج عندهم علاقه مع بعضياتهم وهاد الجوج عندهم علاقه مع بعضياتهم. اش من علاقه بيناتهم؟ حنا غنشوف دابا. هنا هاد التيفيا هادي، هاد التيفيا ديال 4950 هي التيفيا ديال لي برودوي فيني اللي بعت، وهاد التيفيا ديال من ديال ترونسبور. هنا ملي كيكون عندي ترونسبور لوطو ديالو هو 20% ديال 14% كيتسمى ترونسبور ديبور. اش كيعني ترونسبور ديبور؟ سي ان ترونسبور ديبورسي. اش كتعني ديبورسي؟ هو واحد ترونسبور. دابا هاد لو كونت هذا راه كي انولي واحد لو كونت اللي ديجا خلصوا لو فورنيسور، دونك الفورنيسور كيكون خلصوا ونهار اللي كيصيفطوا يحسبوا على لو كليون كيعاود انولي. هنا الا بغيتو تزيدوا تفهموا مزيان راني دايره لكم واحد الريزومي، هو اول درس درت في لاشين ديالي كيشرح كاع لي كا بوسيبل ديال لو ترونسبور. تري بيان. دونك من بعد ان شاء الله يكون وقيت غندير لكم فيديو خاصه غير بالكا ديال لو ترونسبور. هنا سيل فو بلي نسينا لا دات ديال لا تروزيام فاكتور، سي لو باش ما نضيعش الوقت نبقى ندير في الوورد. دونك هي لو 12 جانفي غنحطوها هنايا 2019. تري بيان. دابا جينا لاخر فاكتور، سي لا فاكتور نيميرو 66. هنا شوفوا كاع الريدلوكس هنا اي ان بوزيسيون دو كليون، دونك نديرو اشا دو ماتيير بروميير سي اون انتربريز اللي كتبيع لو بوا. دونك هنايا بالعني درت لكم هذه باش نعرفوا باللي راه كاين واحد الحاله. دونك هنا عندي بيان سور اشا دو ماتيير بروميير وعندي تيفيا. هنا بلا ما نعاود نكتب هادشي كلشي اش غندير؟ غنجي هادي ندير لها كوبيي وندير كولي، لان عارفين كيفاش وريتكم كيفاش غادي نديروا هاد سميتو. تري بيان. دونك هنا نجي لاشا دو ماتيير بروميير. اسمحوا لي دائما تنسى لا فاكتور بحال لا فاكتور موجوده. هنا لا ميم شوز عندي، شوفوا معايا، عندي النت كوميرسيال. هذا النت كوميرسيال هو شنو هو النت كوميرسيال الاول ناقص الغميز كيعطيني النت كوميرسيال الثاني. دونك شنو يولي عندي هنايا؟ تبعوا معايا مزيان. غتولي عندي هذه هي 95%. هيا نبينها بواحد اللون مزيان باش تبان لنا. اذا هذه اش غتولي تساوي؟ غتولي تساوي هي 100%. تري بيان. انا غنديرهم بلون واحد. دونك حيت علاش؟ لان النت كوميرسيال الثاني اش كيساوي؟ هو النت كوميرسيال الاول ناقص الغميز كيعطيني النت كوميرسيال الثاني. الغميز 5%، سافي دير هاد 5% منين؟ من 100% هو النت كوميرسيال الاول. دونك 100 موان 5 كتعطيني 95. دونك غندير المعادله ديالي. اشنو هي المعادله؟ غنقول 95 كما وريتكم قبيله. 95000 95% عطاتني 55860. 100% شحال غتعطيني؟ دونك ملي غنديروا القاعده الثلاثيه باش نلقى النت كوميرسيال نيميرو 1 اش كيساوي؟ هي 55860 فوا 100 ديفيزي بار 95. دونك غديروا كالكولاتريس غتحسبوا غتلقاو باللي النت كوميرسيال الاولاني غيعطيكم هو 58800. تري بيان. حنا لقينا هادي مزيان. دابا اش بقى عندي؟ ولات عندي دابا معادله واحده اخرى. دونك هادو انا بالعاني درتهم لكم بلو جون باش هكا نفرق بيناتهم. دابا غتولي عندي معادله عاوتاني ما بين النت كوميرسيال نيميرو 1 وما بين المونطون بروت. عاوتاني غتولي عندي هنا ندير هكا باش نفرق بيناتهم. هنا هادي اش كتساوي؟ المونطون بروت اللي غيكون هو 100% ياك، حيت منها 2%. دونك هادو غندير لهم لون واحد اخر. هاد المعادله غندير لها لون واحد اخر. هاد 100% غندير لها مثلا لو غوز. 2% حتى هي ولات في
العلاقه هذه. هنا هاد النت كوميرسيال مع هاد العلاقه راه ما بقاش 100% بارابور لهادي، ولكن 100% ناقل 2%. شحال غيولي هنا في العلاقه الثانيه؟ غيولي عندي هو 98%. دونك هاد 98% في العلاقه، باردوني موا، اش من علاقه في العلاقه الاولى. دونك اش غندير ثاني ريغل دو 3. نقول 98% عطاتني 58800. 100% شحال عطاتني؟ ملي غادي نبغي نحسب 100% اللي هي المونطون بروت، اش كيساوي المونطون بروت؟ هي 58000 هادي فوا 100 ديفيزي بار 98. دونك اش غتعطيني ملي غنحسبها؟ غتعطيني 60000. بيان. دونك غنضربها في 2%، غتعطيني هي 1200. داكوغ. دونك عندي مونطون بروت 100% عطاتني 60000. داكوغ. عطاتني 60000 موان 1200 عطاتني هادي. دونك شنو بقى لي دابا نحسب؟ ديزولي هنا حسبت هادي، اتوندي موا، هادي سي هادي. دونك خصني نحسب لا غوميز. لا غوميز شحال عندي؟ هي 2940. 2940. دابا نحسب نكمل صافي، مابقاش عندي هنا حتى شي انكونو. سي 11172. عاوتاني عندي سي النت هنايا سي 67032. تري بيان. دابا غنجي ندير لونغوجيسترمون كونطابل. لونغوجيسترمون كونطابل غتولي عندي اشر ماتيير بروميير. باش غنديرها؟ بيان سور هنا غنديرها ب باردوني موا، كاين عندي شي مشكل هنايا ديال نحيد واحد ليسباس باش هكا ما يجيوليش. دونك عندي هنا اشد ماتيير بروميير. شحال غنديرها بيان سور عقلوا مزيان. هذه علاش درتها؟ باش نعرفوا بان عندي نيت كوميرسيال نيميرو 1 وعندي نيت كوميرسيال نيميرو 2. شحال غندير بالنت اخر نيت كوميرسيال. اخر نيت كوميرسيال شنو هو؟ 55860 هو لاشا. ومن بعد ساهل. دابا غندير تي في شحال؟ 11172. ومن بعد نت ابي الريغلومون عندي 50% au comptant contre espèce, le reste à crédit. Donc 50% غتكون en espèce. Donc en espèce 50% إلا حسبنا غتعطيني 33516. Le reste à crédit, donc achat à crédit, donc on dit le compte fournisseur. C'est 50% pour les prêts, c'est 33516. دونك تنظن باللي تقريبا حاولت ندير معكم كاع لي كا بوسيبل. بيان سور لو كونت هنا 61 21 34 55 2 51 61. نو باردون هذه ديال لاكاس. هنا راه صعيب باش كتبقى تكتب هنايا، ولكن انا جو لي في اكسبري باش هكا تعرفوني خطوه بخطوه شنو درت. 44 11. Très bien. Donc, la vidéo touche à sa fin. Merci pour votre attention. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وما تنساوش ديروا j'aime.